السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أهلا وسهلا بحضراتكم. النهارده يا جماعة إن شاء الله هنعمل ديكور يعني فيه شغل شوية، ولكن خطوات برضه هتكون سهلة وإن شاء الله يعجب حضراتكم. يلا خلينا نشوف. معانا يا جماعة طبعا قطعة كرتون 30 سم في 30 سم مربع، 30 سم في 30 سم. الأرضية اللي معانا مدهونة أصفر كناري تقريبا زي ما حضراتكم شايفين. هنبدأ نثبت الكرتونة كده بداية الحيطة بتاعتنا مثلا. هنبدأ باستخدام طباشيرة، دي طباشيرة عادية أهي من طباشير المدارس. نبدأ نخطط الشكل بتاعنا. طبعا الشكل مش عارف اذا كان واضح ولا لا في الكاميرا، بس هنكمل الشكل بالطباشير كده بشكل كامل، خطط بشكل كامل. طبعا يا جماعه انا ما ينفعش اخطط هنا بالقلم الاسود، لان لو خططت بالقلم الاسود انا مش عايز الخط ده، فانا همسح الخطوط بتاع الطباشير بعد ما اخلص الخطوات بتاعتي، فعشان كده مش هينفع اخطط بالقلم الاسود او اي قلم يعني، لازم طباشير. بعد ما رسمنا الشكل يا جماعه زي ما حضراتكم شايفين، مش عارف الصراحه شايفين ولا مش شايفين، بس احنا رسمناه مربعات بالطباشير. ثبتنا الكرتونه اللي احنا رسمنا بيها، وهنجيب المسطره ناخد 5 سم من هنا كده، تمام، وهناخد نفس الحكايه 5 سم من الناحيه الثانيه كده، تمام. وهنجيب غطاء الجردل دي وهنثبتها على العلمين اللي احنا عملناهم، ونبدا ناخد علامه بالقلم بالشكل ده. طبعا احنا الخطوه اللي جايه عايزين من بدايه الكرتونه هنا وهنا، وعايزين نثبت الدايره وناخد علامه تاني، لكن لو ثبتنا الدايره دي طبعا هتغطس لغايه نص الكرتونه فمش هتنفع، فلازم تكون الدايره اللي هنثبتها هنا كده كبيره عندي علشان تدي معانا شكل مظبوط. فاحنا هنشوف دايره كبيره وهنرجع نعملها معاكم. طبعا يا جماعه جبنا دايره اكبر، هي من الدايره من الدايره بتاع الغطاء الجردل، هنثبتها كده. طبعا دي مش هتدخل كده، نلاقيها كده مظبوطه، عطيانا مقاس مظبوط. طبعا دي قطرها تقريبا 45 سم للناس اللي بتسأل على القطر، لكن الثانيه قطرها حوالي قطرها حوالي 30 سم. هنبدا ناخد علامه كده، تمام، ونحصل على الشكل اللي حضراتكم شايفينه ده. نبدا نقص الشكل. طبعا دي يا جماعه قطعه الكرتون اللي احنا حصلنا عليها، اللي هي شبه قوس قزح. هنثبتها كده على بدايه المربع زي ما حضراتكم شايفين، المربع اللي هو الطباشير، تمام. هي كده على بدايه المربع يعني، اطمنوا حتى لو مش شايفين يعني، تمام. وهنبدا ناخد خط كده، ونبدا ناخد خط من جوه على الخط الابيض ده، الخط الابيض، تمام. هنكمل نفس الحكايه يا جماعه طبعا. بعد ما عملنا طبعا يا جماعه الشكل الاول ده، في حاجه خدت بالي منها، انك انت مش لازم تعمل مربع بالكامل يعني بالطباشير. ممكن لو عندك الاستيك بتاعنا احنا اللي بنشتغل بيه، هتثبت تاخد مقاس هنا ومقاس هناك وتضرب ضربه بالاستيك، وهتاخد الخطوط بتاعك بالاستيك وهتشتغل عادي يعني. ممكن تاخد خطوط بالطباشير وتشتغل، مش لازم تعمل مربع يعني. بس لو عملت مربع عادي مفيش اي مشاكل. هنثبت الاسطمبه كده، تمام، ونبدا نرسم بالشكل ده، تمام. هنبدا نكمل نفس الحكايه.
بعد ما انهينا المرحله الثانيه يا جماعه، عملنا الدايرتين اللي من تحت، هنبدا المرحله الثالثه ان شاء الله. نوصل يا جماعه دي كده زي ما انتم شايفين دي بدي، تمام. نثبت المسطره على دي وعلى دي، تمام. وهنبدا نوصل. طبعا هنوصل من فين؟ هنوصل من هنا كده. انا هثبت المسطره ماشي، لكن هوصل كده، تمام. مش هخلي الخط يعدي على على الدوائر بتاعتي عشان ما يبوظش الدنيا معايا، تمام. واوصل دي الثانيه بالثانيه اللي هي دي، تمام. كل واحده باللي قصادها بالشكل ده، تمام كده. هبدأ هنا برضو نفس الحكاية، اوصل دي، اوصل دي بدي، اوصل التانية التانية. نبدأ نوصل يا جماعة دي بدي كده، تمام، بالشكل ده، تمام. والتانية باللي قصادها بالشكل ده، تمام. وننقل على دول كده برضو، نوصل دي بدي، هنوصل دي بدي. طبعا يا جماعه انا بعد ما ظللت والشكل كده حلو كل حاجه، لكن انا رجعت لورا بصيت على الرسمه وقررت ان انا هلون دول، يعني هلون الشكل كله يعني. مش مشكله، لكن التلوين هيكون افضل يعني، لان عمره هيكون اطول من عمر القلم، الخطوط بتاعت القلم، تمام. ويكون لون اثبت. طبعا يا جماعه نلون الخطوط دي بلون، هلون النص دواير دي بلون مختلف علشان الرسمه ما تدخلش كلها في بعضها. بعد يا جماعه ما لوننا دي باللون اللي حضراتكم شايفينه، هنعمل لون يعني مختلف عن اللون ده. معانا اللون الجامع اللي حضراتكم شايفينه ده، وهنلون دي، هنلون دي كده، تمام. بعد كده يا جماعه هنلون المساحه اللي هي دي كده باللون الاسود بالقلم اللي احنا كنا شغالين بيه. على فكره يا جماعه القلم ده حبره دايم، يعني ما بيتمسحش من على الحيط. هتلاقي كده مكتوب عليه بيرمننت ماركر. ده اللي معايا سعره 5 جنيه، فيه النوعيه اللي احسن اللي هي ب7 جنيه، انا مرضتش اجيبها يعني. هنلون.
يا جماعه بعد ما عملنا اللي هي الحته السوداء دي طبعا اظهرت الشكل وادت بعد حلو للشكل بتاعنا. هنرجع نظلل اللي هي الحته اللي احنا لوناها دي بعد ما رمينا الاسطمبه وباظت في التراب، لكن هنرجع نظلل تاني نفس اللون السبراي الاحمر. تمام، نديها ظل كده على السريع. بس كده طبعا يا جماعه، يعني جدير بالذكر انك انت ممكن تظلل هنا كده. تمام، تدي ظل على دي كده. تمام، تدي ظل ده على كده. لكن انا مش هعمل الخطوه دي. انت عايز تعملها اعملها، لكن انا هكتفي بالشكل بالمنظر اللي حضراتكم شايفينه ده. تمام، وزي ما حضراتكم شايفين طلع طبعا الشكل جميل، شكل 3 دي. مش هقول بخطوات بسيطه لانه خد خطوات كتير طبعا، لكن يستحق الخطوات اللي خدها. لو عجبكم الشكل يا جماعه، ما تنسوش تعملوا لايك، اعملوا شير علشان كل الناس تستفاد. لو ما اشتركتش في القناه اشتركوا في القناه، فعلوا زر الجرس. شوف حضراتكم على خير ان شاء الله في دروس قادمه، افكار قادمه. ودمتم في رعايه الله وامنه، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.